هسه وصلنا لسان فرانسيسكو، هسه رايحين للميناء مالتها، بعدين راح نروح الجولدن جيت بريدج، نفتر شويه على الروت نمبر 1 بالشمال. الفيديو اليوم حتكون به معلومات كلش مفيدة للشخص اللي يريد يجي يزور المدينة أو اللي يريد يحب ياخذ معلومات عنها، فخليكم ويانا خلينا نشوف شنو حنشوف. طبعا الانطباع الأول اللي راح تاخذوه على المدينة إنه تشوفوها تقولون كأنما أنتم تمشون بأوروبا. أنا حقول لكم ليش؟ لأنه هي مبنية على النمط الفيكتوري. دائما تسألونا بالفيديوهات عن الأمان بأمريكا، بالنسبة لسان فرانسيسكو تعتبر يعني نسبيا كلش أمينة حسب تجربتنا احنا، تمشون مرتاحين أبدا ما خايفين حتى بالليل، بس طبعا دائما نحذركم من الأزقة يعني اللي تكون معزولة وضيقة، هذن يعني بأي مكان حيكون بها مشاكل، بس بالشوارع العامة امشوا وانتم مرتاحين. هسه احنا بطريق الميناء، تقريبا هذا احسن مكان بسان فرانسيسكو اللي هو طريق الكورنيش. اكو بعد مثلا جولدن جيت بريدج، هسه نروح بعد شويه اكو هي الشوارع النازله مال سان فرانسيسكو همينه. من سكن المدينه هم الهنود الحمر قبيله ميلابو، تقريبا قبل 3000 سنه قبل الميلاد. جيت كاليفورنيا او لاس فيغاس نيفادا لا تنسون ان اند اوت، هذا احسن مطعم مال همبرجر، ما شايف منه طعم مثله. شافتك كانت تصور. يعني كل شيء احب ان نيجي نصور مكان الناس كلها تتذكره وتقوم تصوره وتبتسم فرحانين. تشوفون الزحمه قد يعني مرات ينتظرون ربع ساعه بس على مود يفوتون ياكلون لفه همبرجر. شوفوا هذا، لو تشوفونه كأنه صخر بس هو اكشلي شوكليت. هذا البرايا هذا اسمه الكيبل كار اللي هو اقدم ترام بالعالم. هوايه يجون سياح على مود يعني ياخذهم فرة سياحيه بالمدينه، بس مو كلش انصحكم به لانه دائما زحام عليه وتاخذون وقت كثير لحد ما تحصلون مقعد، بس تقدرون تطقون صور يمه يعني هيك مثل ما احنا سوينا. يقول اكو ناس يبيعون رحلات مثلا هنا عاود تروحون للكرتاز، بس هنا الموقع مو رسمي، هنا ما يخليكم تدخلون، لازم تحجزون اونلاين قبل يوم يومين ويخليكم تطلبون للكرتاز. بحكي لكم على التنقل بسان فرانسيسكو ما راح تضوجون، اذا عندكم سيارات تقدرون تركنوها بمكان حتحصلون بسهوله، مكانات ببلاش تركنوها وتطلعون تمشون. اكو باصات، اكو ترامات، اكو ذني السيارات تو جو، كار تو جو، يعني كل الشغلات متوفره وايضا التكت مالتها رخيص. اوصيكم من تروحون سان فرانسيسكو لا تنسون تشترون من اللوبستر اللي بالمحلات يبيعونه، اهم شيء يسوونه بسان فرانسيسكو، مع انه الاسعار طبعا مو رخيصه، يعني الوجبه تقريبا ب $40 ارخص شيء. يم الميناء مال سان فرانسيسكو تلقون متحف مال الحرب العالميه الثانيه للاسلحه، هناك حتى اكو سفن هسه اوريكم اياها. هنا هذا اعتقد يركبوه على السفينه ضد الطائرات. عمار حيصلينا. نو هذه الجزيرة اللي برايا اسمها الكاتراز، زرناها قبل 3 سنين وهي كانت جولة شهر عسلنا وطقينا صور بها احنا ولابسين البدلات. كانت قصة كلش حلوة انه احنا مو فتنا للجزيرة، هي عبارة عن سجن، يعني هي عبارة عن جزيرة فوقها اكو سجن، هذا السجن كلش قديم بس فاتحين بوابات الزنزانات مالته، فيقدر الواحد يفوت ويسوي بيه جولة ويطق صور. فاحنا كنا لابسين بدلات العرس وفايتين فتنا باحد السجون وقاعدين نطق، كلهم تجمعين الناس يقول واو واو واو. بعدين واحد جاء سألنا قال انا بس اريد اسالكم سؤال، شنو جدكم كان مسجون بهذا السجن؟ قلنا لهم لا ما مسجون بهذا السجن، بس احنا حبينا نسوي شيء يعني دراما، مور دراما. هاي السفينة التجارية مال الحمولات كانوا هم يستعملوها بالحرب العالمية الثانية، بس إذا تشوفوها همين بها أسلحة مال مقاومة الطائرات. هذول شفناهم يحكون عربي هم إيطاليين. بوث إيطاليان؟ أكيد. نعم إيطاليين. أهلا بك. أهلا بك. أهلا سلام بك. أصدقاء. وين درستوا؟ درست في بريشا في إيطاليا. في إيطاليا نورد شمال إيطاليا. كول. جماعتك أصدقائك كانوا عرب هناك؟ بعض مش كله. من وين؟ من الجزائر، المغرب؟ مغرب، من كل البلدان. تمام، من مصر ولكن فلسطين. العراقيين جيدين. أكيد. طيبين مسلمين. أكيد. اكلتوا دولمة ولا لا؟ دولمة؟ دولمة. It's a tradition food, Iraqi food. لا. لا. فقط أشياء من
الفلسطينية. نعم زرت الفلسطين. شوف هاي الشبك مال الكراب واللوبستر هيك يصيدون هنا. اكو شركات كلها مال الصيد هنا، وهناك يمها يبيعون. احنا هسه بالميناء مال سان فرانسيسكو. اريد احكي لكم شيء، بس اولا وعدوني انه ما راح تضحكون. ضحكتوا ما احكي لا صدق. اجيبوا شنو قلت؟ مثل الرسوم المتحركه سويت اغنيه. انا اسمي عمر، فوق الارض اجول، وانا اسمي اسراء، ادور في الاجواء. شو رايكم؟ هسه تقدرون تضحكون. اكو هناك كل وحده حسب الشركه، بس يعني مثلا اكو هنا شركه منها تنطلق الوزاره مالتها. اكو الشركه الرسميه مال كونتراز اعتقد لي قدام صارت بير 9. هاي شكلها هناك كانوا ينقلون قطارات من هنا، ترامات، ما ادري وين يودوها. هنا قبل فتره طبعا سووا ليجل الحشيش، بس وين ما تمشوا بالشارع تشوفوا من ريحه الحشيش. خبر حلو للناس اللي تحب الحشيش. اوه ماي جاد. هذا البرايا هو الكابون، طبعا دزوه للالكتراس، السجن اللي روينا لكم موجود بالجزيره سنه 1931. وشنو كانت جريمته؟ جريمته انه كان يوزع الكحول، يعني شلون كانت انه هي ممنوعه. هذا البير 39 طبعا هو اشهر مكان سان فرانسيسكو، تشوفوا له كلش ازدحام هنا، والناس هنا كلها مطاعم وشغلات كلش فكر. طبعا سان فرانسيسكو هي احلى مدينه بكاليفورنيا، مو على مود بيها جزر ولا على مود بيها البناء مالتها شلون مثل ما قلت لكم قديم، لا بس على مود مالتها الويذر، لانه كلش حلو، بروده ومو حار، يعني جو كلش معتدل ويميل للبروده، مو مثل بقيه المدن دائما تكون حاره وجافه بيها جفاف. تعرفون انه حركه الهيبي كان انطلاقها من سان فرانسيسكو؟ وشغله غريبه ثانيه، يقولون بها اكبر تجمع مثليين بالعالم، بحيث 15% من سكانها مثليين. ما اعرف هاي صدق ولا كذا. هنا تجمع بسود البحر، دائما تلقون هنا، بحيث حتى حاطين علامات. مستمتعات بالشمس دا يسوون تانك. هذا محل أو مكان يبيع لوحات وأكثريتها مرسومة بالإيد، يعني رسم فنانين أو هواة، بس شغلات كلش حلوة، الألوان كلش بديع. هسه فريناكم بأشهر طريق بالمدينة اللي هو شكله عبالك حلزون، وشفتوا قد اكو سياح بيه. ذني السيارات اللي شفتوهن ببرايا الصفر الصغار هي سيارات كهربائية، يعني تقدرون تأجروها من شركة توجو، هي اسمها سيارات توجو، كار توجو، تأجروها وتفركم بالمدينة، وهي طبعا إلكترونية وكلش متطورة، تدليكم على الأماكن، أهم الأماكن السياحية بالمدينة. هسه رايحين جولدن جيت بريدج، اكو يمه قلعه هسه اول شيء راح نروح له، هناك منظر خيالي طبعا. هنا وقف صياد قاعد يصفي، قاعد يطلع مالته العده ويحاول يجهزها على مود يروح يصيد سمك. قاعد سالفت وياه، طبعا ساكن هنا ويصيد فيش، يعني بس كهوبي، يعني شغلات يتمتع بيها. وقال هنا الاسماك اللي موجوده كلها بيج فيش، يعني كلها مثل السالمون وغيرها. هاي شوفوا وصلنا جولدن جيت بريدج. اني الجزء المشاغب بالفيديو، يعني بالعربي الجسر الذهب، بوابه الجسر ذو البوابه الذهبيه او هيك شيء، مو؟ بنات طلبوا من عمار انه يصورهم، عمار هنا المصور. Wow, thank you. It was 3 hours, 125. On Groupon. Groupon, yeah. Yeah, better deal. And then they have like a 2-hour tour also. They give you all food trucks. هسه رايحين القلعه جوا الجسر مال جولدن جيت، ما ادري بيها مسدودة مفتوحه، هسه راح نشوف صار قريبه من هنا. طلب لي اخذ صوره مره اخرى. كل 5 دقائق يوقف، ما يشوفون معداته وهاي يقولون عمي بروفيشنال عمار. اللي ما يعرف الجولدن جيت بريدج
اكثر مكان انتحاري ينتحرون به بالعالم. هنا شنو يريدون؟ بال 2017 قرروا انه يركبوا لهم شبكه هنا على طول الجسر عمود يحمون الناس من الانتحار. شيء مرعب، مكان كلش حلو، ما ادري ليش يختاروا انه ينتحرون منه، انه بدل ما يشوفون الطبيعه والجمال ويعيشون حياتهم هم يقررون ينهون حياتهم. هاي الفورت بوينت وصلنا لها بس للاسف مسدوده، تنفتح بس من الفرايداي للسانداي. حرامات. اذا تلاحظون هاي القلعه موجوده قبل ما ينبني الجسر. هي القلعه بنوها بال 1853 لحد 1861. كانت هدفها انه تمنع اي قوارب تدخل الخليج مال سان فرانسيسكو هذا، بس عمرها ما استعملوها بالحرب لانه ولا واحد وصل هنا، بس استعملوها السيفل وور عمود يحمون اليونيون ارمي من المساندين للانفصاليين. هنا كاتبين ممنوع الطير درون، هنا اكيد ما راح نطيره، بس احتمال اذا لقينا هناك مكان بعيد نطيره شويه بعيد عن الجسر، فهنا نطير لكم هناك قبل. وهنا حاطين علامه انه غرامه 10,000 ودخول السجن اذا واحد حاول بس يعبر من هنا. قاعد نصعد فوق يا يابا، درج طويل كلش طويل، وبعدين هسه مثل يعني منحدر مسوي، بس مسوي داير مدايره، يعني شيء من الطبيعه جميل كلش، بشغلات اسيويه، نبات اسيوي من كل انحاء العالم جايبيها ومسويها حديقه هنا. طبعا هذا المكان سابقا كان عباره كله عن حصون، وهاي جزء منه باقي. شوفوا هذا احد اللي قلنا عليه الحصون، هسه بدنا نعبره، بس لازم الواحد من يعبر ينصي راسه قبل ما يعبر حتى ما ينضرب. لكن هذه القلعه مال فورت بوينت كانت اول واحده مبنيه من اسمنت وبها مدافع، واستعجلوا بنائها عمود قوات الكونفدريشن ما تهجم على المدينه. هاي هنا يوريك الديناميكيه مال الجسر اذا صار زلزال او هواء قوي. فوق الجسر طبعا سامحونا اكو ضوضاء هوايه، بس هنحاول انه نصفي لكم. كنا جوا وصعد ماله، بس ننصحكم نصيحه انه اذا تحبون تقطعوه، هو طبعا ماشي على اقدام تقدرون من بدايته لنهايته وتقدرون ترجعون. الشيء اللي ننصحكم به احسن وقت تزوروا به هو وقت المغيب، لانه الوانه تصير مثل الجولد وانعكاس الشمس عليه يكون شيء من الخيال. معلومه اذا تريد تعبرونها ببلاش، اذا تعبرون هاي صراحه ببلاش، بس اذا ترجعون من الجهه الثانيه يكون بفلوس. هذا المكان حاطين به القطع اللي مبدليها من الجسر. لو تلاحظون القديم كان عباره عن حدايد مركبه ببراغي، بس هسه اكتشفوا انه هاي شويه مو كلش قويه، فغيروها بشيء مثله، يعني مثل نفس الشكل بس مو قطع هواي، هي قطعه واحده وبيها زروف. صار الجولدن جيت بارك اللي هو أكبر بارك بسان فرانسيسكو. هيجي مكانات اللي نحذركم تجون بها بالليل، لا تسوون مثلنا. هنا حاطين مراحل تحصينات مال المكان. هنا بالبداية 1994 سووا هاي شي، هاي ب 1900 1957 1910 هكذا. معلومة عن التبريك، إذا تمشون هناك يعني يم الجسر من هناك اكو دائما التبريك بفلوس، بس إذا تدورون زين يعني مثل هذا المكان هنا التبريك 4 ساعات ببلاش، هو يصير هنا قدام الجسر. ذبابة تذهب لتستكشف. هذا المكان وهذاك المكان تلقون بين احسن منظر للجولدن جيت بريدج، وهيك هناك المدينه مال سان فرانسيسكو. من هنا المنظر بعد ما شفت مثله، بحيث الجولدن جيت بريدج، الكاتراز، الداون تاون مال سان فرانسيسكو، الجسر هذاك الثاني الابيض، كلها طالعه من هنا. راح نسوي لكم بيها هايبر لابس، بس الهواء كلش قوي، فان شاء الله يوصل سليم الدرون. نجى الدرون بسلام، بس الهواء كان كلش قوي بحيث خفت البطاريه مالته كانت كلش ناصيه من ايد فصلت.
بس راجعين من الجلوس ووقفنا بالطريق استراحة. هاي السيارة عجبتني قلت خل صورها.